ناتي جديد وترو بس حتى إنها تقالة سوكا مسرح رجعنا عملوا من بارو أبعد يقول حارنا ودسم له حارة سلام أبرحون كاروان تركو تغاتل ساتلايت تلفزيون إريبيام كما يتنعهم كما يدخون أمونغو أبي أحمد كوم خاص سرعة إسياس زلو هو تهدراون بوليتيكان وطري عبدالله على ترزي بس يحلو بغلت يوم شنخ بشنخ أبي أحمد حيال زخونة بوليتيكاوي خمخا وتهدراوي دبلوماسياوي بروباغانداوي مدلات يقبرالو بشنخ سرعة قدفون تمساسالي نصوم كابتي آتي وزلو وطري ويكا هابتي أنسلالي وزلو سيقات كرحنو وزخولو زبهال حيلتات كم حوحات فانو وانا كالو زي أمسولو أب صمد آتيو كل عينة مدلات يقبرالو وتهدراوي بوليتيكاوي دبلوماسياوي بروباغانداوي سلازي كلت يوم زوم تسابقاتي شنخات نتي زي ترف زمسل كوينات حيال زخونة مدلات يقورلو بشأن إثيوبيا كلاتنا نعزبو سلازلنا نقول داي أفدق بحر زملكت كاب كدمي حجي بزتعاز أسف من قدي دارقا بخلهم سوا سلطاناتنا إثيوبيا خاب أبي أحمد جميركا وتهدروان أزاسي بفلاي جنرالات أفدق بحري إن إثيوبيا أقداسي مهانو يتغندي مخنيات كاني إثيوبيا مزز اللواء عبيت كتباوي قسقاسب زي أفدق بحري خد كير كم زي تخل ناي سقات ناي هلاو حتو خمزهونا كاب بحري نزتركوس زخون يهون ويكا خاب بحر زمس سقاتات دحر خطقود أو خوينا ناي جدا أفدق بحر خيرلوا خمزلوا العلو كله أني هزبي إثيوبيا خاب علتنا علن دا وسقي خير سلازلو ناي جغراف جزء ويكا تعاصي خنبر كم ذكر سلازي وي بسلام وي بحيلي أفدق بحري كلين ناي تيجي ذا حجيو يقولوا له مالتي سرعة قدف نازي بزق بعد تردو كمثل أبصعو زخانة ناي صمدو صراحاتي زركب دلو كم مرأة ناي زخاني بشينا سرعات قدفون تي ناي كوينات جيزيا يحصر كم زلو زي أمثالك عفنيا ناي سرعات إسياس يمانا قبل مسكال بمنقر دي تويتر غيرو إذي بمنقس أبي أحمد زقبر زلو متخطاخ وتهدراوي قومها دبلوماسياون بوليتيكاون وقوسقواتات أبقود دا أفدق بحري كأيح مسمر سجيرو ألو خبل صحيح له إذا درينا نقدر نحر هاللي خوينا بغلت يوم شرخ أبتدأ كم زلوي لذي إذا نعنا يهون إثيوبياوين بحافة شخان زخون يهون دلاي سلام صبو أيقونا مغنياتو كابكينات عنوات هلكيت تفات برسات كله زخون يهون نقدر صبو أتركب أي تخلنيها ترحز النقدر كاني تقدر داي زخون توم دكي دخاتات دك حرستات توم تمهارو توم منسيات نساتو يوم توم قديات مبر توم سوى سلطانات توم عبد التفاعل يصفحدلو نساتهم يخون دقوم يخون أزمادهم يخون قديات هاي كولنيوم نايزي ناي قربا أبنتي أب تقرأي زرعنايا 1,000,000 تقارو مويتهم بشانخ إطرال على 4 شح بشانخ إثيوبيا عديهم توصرهم قلنتاينا نرزلنا توم تمالي زفاهور زنبور حجاب حدث أولا خوينهم بحنساب ويسك خسيتي وبحنساب كسعسعو بحنساب كله خقابرو اتي ود دخاخات زموت مويتو تسنكل كاس سنكيلو that's why إذا سلازخوان أي حجي زون سوى سلطانات أب ساعات زون كفكرون كالن نريهم زلنا مالتي لذي نايلو معالتي خزارة بولو دالي زلهو بفلاي بشانخ إثيوبيا وانزل عللون أفدق بحري زملكت حتى بفلاي كأن نقول دا عسب قد محجز نبروم الرأي قد محجز نبروم مرقسي سلامتاي أبزي حجي غير تدليل الله سلامتاي أبي أحمد خساب كنزي خابتي نسوز نبرو سوين قد عرسو أكال هو دقي نيرو تنائي هو دق مرقسي بوليسي نسوري نيرو أفدق بحري بحافة شاخاني ودبات نايت رأيو تلازي بأهقراو حقه انتقام ولو نغينا أو حليف كاقين بحايلي أي ملكة الناني زبل نسور زخانة بوليسي نيرو سو انتاي حدش للنقر سلترغبيو تغير زولو زبل نوعي قرئي نايلو معالتي ازي نريو زلنا مالتي ناي تشيتو إهادك زعابي أمباسادر ريدوان حسين بحال بذا مساسال لك أخب آمي حمد مالتي هودك هابتوم بناشهم كله أمسيو زعبيهم بوليتيكانيات نا إثيوبيا
ስለዚህ እذن رئيس زلنا أبي هودج نيرو أكله بس ملس زيناوي يخون مسجيتاتشو بأربع سرح زنبري أبزوان زهاني يمانايد ناي أبي أحمد زلو إمازي لازم ريدوان المحج زولو زنبري حجن خنواد رؤينا إذا أنت حبرنا تمالي زنبر الرأية نا إثيوبياوان بفلايك أتوم أبي هودج زنبرو حج زلو نغنى نأثر حجزنا سلمتاي كأخمز عينت 360 ديجري لو تخوين هاني ناتنا خلاتنا جام كنجبرينا مالتي لازم نازي فيديو زي أب كل خبز صح شير لايك تجبروا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب تجبروا خم هاني RPM هزباي تكاس لزخونت أنتم أولاد RPM زي كونكم ورحاوي كفلت بمخفال أولاد RPM بمخان هذا نجبروا زلنا ألسي الجامكم كتبركتو كذا آخر يدل مالتي لازم ريدوان حسين أمباسادر ريدوان حسين أبجيزي يورق أبسفع عليه صفحتات زنبريو أو ساعات زخاني 5 خلو سنحو ناي أبي أحمد ناي ستا أما خارئي مالتي لازم حدا خابتي زل على بعد سلطان ناي إثيوبيا يعني حجي بزعبة أفدق بحري نقوداي بحري زملكت أبز ساعات زي زبلو زولو لحد ريدوان هنوصل كونا لك أخم أبي أحمد بحفشها خمتي أبي أحمد منقص الخطولة زولو إثيوبيا بزي بحري قتصل كم زي تخيل أفدق بحري ناهي الله وحطو خمس خونة حجي خاني ناهي جدا أفدق بحري إثيوبيا خطرك كم زلو واي دزارف لازم أبز ساعات زلو مرقزي ناي ريدوان كنسمعنا كدم حجي زنبرة ناي ريدوان الرأيها نسمعنا لازم نغلتيو سامعهم أمزازينكم اتزلو لوتي تريوها نستخدكم يهم مالي لازم مجمرا نزي نسمعها በሚል ነው አማራጭ የማግኘት ብቻ አይደለም ወደብ ከሆነ ፖርት ሱዳንም ላሙም ባይዶዋም በርበራም በሙሉ መጠቀም እንችላለን ለሱ ለማድረግ ነው የምንሞክረው ሲ አክሰስ ግን አንድ የተወሰነ ቦታ ላይ ማግኘት አለብን ይቀር ቦታ ላይ መከላከል ምንችልበት ኢንቨስት ማድረግ ምንችልበት ያስፈልገናል የሚል ነው በዚህ ረገድ የሁሉም ኢትዮጵያዊ የጋራ ኃላፊነት ይሆናል መቼ እናርገው ትክክለኛው መቼ ጊዜ ነበር ከተባለ የምንልክ ጊዜ ነው በመንደልህ ጊዜ ለናሳካው አልቻለም ካድዋ በላይ መሻገር ያድዋን ድልም ያስበላ ስለነበረ አንዳንድ ሰዎች እንደሱ ስለሚወቅሱ ነው ታሪኩ ግን የሚነግረን እሱ ነው ያድዋ ድልን ያሳኩ ምንልክ በዛው እግራቸው በመረብን መሻገር ሞክረው ቢሆን ኖሮ ያድዋን ድልም ያስበሉ ነበር አሁን ያላት ኢትዮጵያንም በዚህ መልክ ላናገኛት ምንችልበት እድል ይኖር ነበር ግን ትክክለኛው ጊዜ ያኔ ነው ቢሆን ኖሮ ከውጭ መጣውን ጠላት መከተን እስከ ወዳኛው ከዋ ባሻገር መውሰድ ተገቢ ነበር ሁለተኛው የኃይለ ሥላሴ ነው ደርግ እንኳን ትንፋሽ የነበረው አይመስለኝም ሶስተኛው የኢህአዴግ ነው አራተኛው ትክክለኛ ጊዜ አሁን ነው መቼ ነው ትክክል ጊዜ የሚሆነው ከተባለ ትላንትና ነው ሕጂ አምባሳደር ሬድዋን ሁሴን እንታይ ዘሎ አፍደገ ባህር ከሎና ስማዓሲ ትክክለኛ ጊዜ እንደሄርና ትማሊ እዩ ይዝብለሎ ሕጂ እትሕቶ ናይ ወደብ አይኮነን ናይ ወደብ ብዙሕ አማራጺታት አለና መንቧሳ አለና ላሙለና አብ ሶማል አለና አፍሰፈላለየ ቦታ አለና ሕጂ ዘድለና ዘለና አና ግን አፍደገ ባህሪ እዩ አፍደገ ባህሪ ክንከላኸለሉ ንኽእል ቤዝ ክንገብረሉ ንኽእል ክነፍረሉ ንኽእል አፍደገ ባህሪ እዩ ዘድለና ዘሎ ሕጂ እዚ ንኽንገብር እቲ ቀንዲ كونول زغبا غزي اب غزي منلك نيرو مخنياتو منلك اب عدوا خوينات مسعره خاو نمرب سغيرو تكارتا خيرو نيرو مرب سغيرو عسب هومو اباص تزحز نيرو زي حجي زل ايتيبياس اي محلوت نولال حجي ابزي ريدوان بزبلو زلو انتايو منلك مرب سلدي سغره اذا لو مزل ايتيبيا تفطيره ስለዚህ እንደحد አዛሎም ዘላ ኢትዮጵያ ምንልህ መረብ ዘይ ምስጋሩ ተፈጢራ እንደحد አሆይና እሱ ወይን እቲ ውዕል ንሱ ስለዝኾነ ምክንያቱ ምንልህ ንስጢልያን ዝገበሮ ውዕል ኣብ 1900 ሓደን ብኾሚዩ እዘን ክልተ ሃገራት እቲ መግዛእታዊ ውዕላት ደውባት ዘለዎን ማለት እዩ እዚ ኤርትራን ኢትዮጵያን ዝበሃላ ሽዑየን ተመስሪተን ስለዚህ በዚ ውዕል መሰረት ካኒ ዛንሪያ ዘለና ኢትዮጵያ ዕጹቲ ዝኾነ ይሆን ኣፍደገ ባህር ዘይብላ በአንጻሩ ኤርትራ ክልተ ወደባት ዘለዋን እሺ ሃገር ኮይነን ማለት እዩ በዚ ካብ 1964 በቲ ውዕል ናይ ሕብረት አፍሪካ ኩለን ሃገራት ብመግዛእታዊ ውዕላት ተቀየደን ክኸዳ ኣለዋ ዝብል ኩለን ሃገራት ዝፈርማሉ ተሳማዓሊ
لعلو كله أفريقيا وحبرات أمنتايو بيت صحفوت النحيلنا هنا أبدي سابع نتي حقتنا أفريقيا وحبرات العلزخون يكون هاجر تتكبر زلو هاجر كأمانيا عند حرات بهاي إثيوبيا مغنياتو خم أنجاريت هاجر على أي أبنات ونقد كونسل زلو سلازي اتحكي أبزون الزاروي جينا اتحكي نوعو قوس يوم نزي حجز أوروبا زلو حساب إذا خاني إثيوبيا وين يعربوا حمني نيترا وين يعربوا حمني أم تدقاقي مزبلو خابزي زربح عند حرها اللي خوينو خاب كوينات ناي كوينات وهو إسياسي مغنياتو إذا انكلت هاجرات لك خم كالوت هاجرات بمجزات أو علات تقيدا كغدا اتي ناي حبرة أفريقيا ودو حورات هاجرات بحافشها اتي سرعاتنا عالم يقدرني لازم نزت حسكا تخودو أزيو أهلاخي أدكامي بوزح واقع زخفل أموداتون تعوتوا له هذا تعوتوا له أملك تحطه زقات إيمالتي لازم إذا بعلو ولا كنت تأمنه جن أنت عايزبل أبغي ده ملك نجوري كألنا هايلة ثلاثون هو رأيك أعلن درجي له هو تاين برون هو ده قن تمساسالي حجزي كابتن بشتونا هو ده زعابي نات أبي هو ده جينيور زي هذا زبهال يحج بالسجن تبهيل زله لك أخم أبي أحمد مالتي أبي أحمد بعلو أنت عايزبل نحناسي أوشتي شتونا هذا طبيب عابنا أوشتي هو الناسي نهادق أفريسنا أينا منقص غيرنا زلنا حجينا عنها تفرسنا بوش تحاسل لهم أي تحلموا ناس ثاني فلت أنا جر حنت نجر هلا هاي ناس لما يجرك بوشتي منقص ويقعتك على تفرسي يزبل بعلو خمك حقوله أبي حمد مالتي لذي يوم وصيتنا هذا جم نجي قلنا تاي زبل له مع سيو ندحر لنا خوينا أفدق بحر خلونا تجي تماليو ويقع لومي يزبل له لذي لومي جدا أفدقة بحر خلونا اللو أفدقة بحر خا مجمرة دبلوماسية ومن قدي إذا حجي بدبلوماسية ومن قدي كهون كم زي كل بقول لاي نأتي أفدقة بحري بدبلوماسية ومن قدي مشم مريتو يحلفوا ذهابه هاجر عالم يلا بحيلون أب ساعات زنريهم زل أبقى جل تريخة جن إتن هاجرات بحيلي زينات مريت مسوسة كل جزء أبقينات ورهوينات ينزلنا بقى بجاكا بقطباو من قدي بسبقاوي كسارة كل انتناو خسارة زي كوين رابح حسب بحال يلن داسواين كلن هاجرات مسؤول زلوان زي عقوب النت وزحات هاجرات اتي حيدون زلوات سقهات تكون كالع عقبت زي كلون خيلي قالين وحد سقهات كلون كله قرابتن بوضح سقهات كله خيلي ابتو دوب زركب معاد سقهات تحانت كلوات تحانت زي بالله كله خيلي جين ابتحانت زلو سقها بحيل هو زي الكان نقربيت هاجر كتورر كتقبط أيتقلني قوم تزهون إذا سلام زلوا علم ريازلنا دارجا بملأتاس أبقينات محلوات نيرة إذن حيالات زبحالة رئيس حيالات زبحالة هاجراتون قوم خجابر أيك إلانين سلازي إذا بشينا إثيوبيا وينزل حد جديد بقى نقط فصح وينزخ بالجدلي مغنياتو أتي من قدي خاليو قال من قد الغلاتنا حبيرنا هن عبير لنا خير كلاتنا حبيرنا بسلام كنا ورول نخل إثيوبياوين إيرتراويين كم قروا بتخمحوات مدة وين حدا ونكون نخلينا بساعات تكون نحر إناسي حبرة أوروبا زبالة عشرين شو عتنا هاجرات بحنساب خلالون سلامتا إيرتران إثيوبيان ولو إن السودان حاوسكا خالوت قروا بتحاوسكا ونكو إذا حبرة أوروبا زلوكو هجبر كالي تايزر اللي نايبا حاكي رئيس اللوم مرحتي اللي خا نايبا حاكي سلام ناهيزو تازر اللي مرحتي اللي خا مالتي لذي حابر صقهات كام تقام نوري كونن كومون دحر غيرك حابيرك تعب تغل نزخ اخولاتنا دلوات كنكون علنا جين اذا خلوت منجدي اب حيلي اب كوينات كاتي ينبال زخونه يكون زرب حلو اكال يلن حجين لو معالتي مزاز تزاربا قدم حجي اب ولدر اهادك مسوم نا اهادك تقام تزنبرو اب تلفزيون اثيوبيا قريبهم ديبيت كتع اب زغبرو لزنبرو اذا حجي نريو زلنا امباسادر ريدوان حسين انت حيزبل نيو حجي تفل اللي ابزهن رينا شعو زولن حجن ويون اتي شعو زولو زلن اذا حجي زولو زلو نعاي اتي قنع نجر اتقدم حجي اب ديبيت زبولي مناتو نسيو خم حزبن كم هاجرن نخلتينا منقد سلام فوزلنا ذكر لازم انت يولسك اب ديبيت نرايو نسمع عيون امباسادر ريدوان حسين برات متكسو كونه لمن ملكنا تكسو ኤርትራን ከጣሊያን ጋር ተፈራርመው የጣሊያን አካል እንድትሆን የፈረሙት ምኒልክ ናቸው።
በዚያ ከሆነ መሄድ ያለብን ምኒልክን ነበር መክሰስ ያለባቸው። ዛሬ እናንተ ከምኒልክ ጀምሮ በኃይለ ሥላሴ አልፎ ደርገች ማስመለስ ያልቻለውን ወደብ እብነት ወደቱ የወደብ ጉዳይን የኢትዮጵያ የትውልድ ጥያቄ እናረጋለን ብላችሁ ነው ያስቀምጣችሁት። ለምን ወደብ ከመጣ እንዳላችሁት በሰላም የሚመጣ ከሆነ በእኛ አይደለም የሚወሰነው፣ በእኛ የትውልድ ጥያቄ በማድረግ አይደለም የሚመለሰው፣ በኤርትራ ህዝብ ፍላጎት ነው የሚወሰነው ሰላም ከሆነ። ስለዚህ የኤርትራ ህዝብ ራሱ ወስኖ ኢትዮጵያ ውስጥ እየመጣ ያለ እድገት ለውጥ ይበልጥ መጠቀም አለብኝ፣ ስለዚህም ኤርትራም ኢትዮጵያም በጋራ ማደግ እንዲችሉ እንፍጠር ካለ የሚወሰነው እኛ የትውልድ ጥያቄ ያለብን ብለን ስላራገብ ነው አካኪ ዘራፍ ስላለን ሳይሆን የኤርትራ ህዝብ መጠቀም አለኝ ብሎ ነው የሚወስነው። ስለዚህ ይሄን መተው ያለብን ለኤርትራ ህዝብ አይደለም ወይ? የትውልድ ጥያቄ ወደብ እናደርጋለን ብላችሁ ከምታራገቡት ለምን ደህንነታችን ጠላታችን እሱ ላይ እንዝመታትሉም? በተጨባጭ እንዳስቀምጥ ነው አሰብም ምጽዋም ከኛ ጋር በነበሩ ሰዓት ቁልቁል እየወረድን ነበር። ልንፈጣፈጥ አንድ አሙስ ሲቀረን ነው ይላል ነው። አሰብና ወደብ ከኛ ጋር ባልነበሩበት ሰዓት ነው ሽቅብ እየወጣን ያለ ነው። ወደብ ቢኖረን ይጠቅመናል። ወደብ ግን የእድገታችን ዋነኛው ምንጭ አይደለም። የእድገት ዋነኛው ምንጭ የህዝባችን አቅም፣ ልማት፣ አስተሳሰብና ፖሊሲ ነው። ይሄ ነው። በዚህ ምክንያት ያለፉት ስርዓቶች ወደ ውጭ ይመለከቱ ከነበሩበት ቀይረን ወደ ውስጣችን እንመልከት። ሕጂ ሬድዋን ሕሰን ፍላይታ ሞዳታ ዝበላ አገዳሲት እንተያ እቶም ቅድሜና ዝነበሩ ንደገ ዝጥምትዎ ዝነበሩ ንዑ ቀይርና ናብ ውሽጥና ንጠምት ካብ ዘይናትና እንዳማትና ነቋመት ኣብ ውሽጥና ዘሎ ፀጋሃት ገርና ክንዓቢ ኢና ክንፍትን ዘለና እዩ ዝብሎ ሓቂ እዩ ኣይተጋገየን ሬድዋን እዚ ትኸውን ደለዎ ኢትዮጵያውያን ብዛዕባ ዘይናቶም ዘይንብረቶም ዓሰብ ካብ ዘቋሙቱ ከመይ ገይሮም ትዘለዎም ፀጋ ኣብዚ ቀረባ ግዜ ርኢና ያለና እቲ ዝዓበየ ሕዳሴ ግድብ ሃኒፆም ኣለዉ ዝዓበየ ካብ ኣፍሪካ መበል ቁፅሪ ሓደ ካብ ዓለም ኣብ ካልኣይ ደረጃ ዝስራዕ ኢትዮጵያን ሓሊፉሲ ንኻልእ እውን ክኸውን ዝኽእል ሓይሊ ኤሌክትሪክ ከመንጩ ዝኽእል ስለዚ ኢትዮጵያውያን ብዙሕ ፀጋታት ኣለዎም ንሕና ነቲ ናቶም ክንደሊ ኮናን እሳቶም እውን ኣብ ዘይናቶም ክደልዩ ቁኑዕ ኣይኮነን እዚ ዝብሎ ዘሎ ሬድዋን ትማሊ ቁኑዕ ነይሩ ሎሚ እውን ቁኑዕ ፅባሕ እውን ቁኑዕ ትደሕዝን ነገር ግን እዚ ኩሉ ክብሎ ፀንሐ ሬድዋን ሎሚ ባዕሉ የፍርሶ ምህላው እዩ ማለት እዩ ኣብዚ ክንሰምዖ ፀናሕና ምስቶም ናይ ሽዑ ዝነበሩ ቅንጅት ዝበሃሉ ማለት እዮም ኣንጻር ኢህአዴግ ዝወዳደሩ ዝነበረ ክትዕ እንታይ ዝብሎም ዘሎ እንድሕር ደኣ ክትኮስ ኮንኩም ብኽድዓት ዓሰብ ወደብ ሕሊፍኩም ሂብኩም ኢልኩም ምክንያቱ እንታይ እዮም ዝብልዎም ነይሮም ንኢህአዴግ ዓሰብ ባፅዕ ወደባትና ሕሊፍኩም ሂብኩሞም ንሻዕብያ ንኤርትራ ኢሎም ክኸስዎም ስለዝነበሩ ክትኮሱ ተኾንኩም ንዓና ይኮንኩም ትኸሱና ንምኒልክ ኢኹም ትኸስዎ ምክንያቱ ምኒልክ እዩ ብውዕል ተፈራሪሙ የሕሊፉ ዝሃበ ስለዚ እንድሕር ደኣ ብኽድዓት ዝኽስሳሉ ንሱ እዩ ዝብል ዘሎ ሕጂ ምኒልክ ብኽድዓት ክኽሰስ ክእል ኣይክእልኒ ንኢትዮጵያውያን እዩ ዝምልከት ግን ከምቲ ክብሎ ፀናሕኩ ድሕሪ ምኒልክ ግን ኣብ መንጎ እተን ገዛእቲ ዝነበራ ሽዑ ንኤርትራ ትገዝእ ዝነበረ ጢልያን ናይ ኢትዮጵያ ዝነበረ ንጉስ ምኒልክ ውዕል ተፈሪሙ እዚ ውዕል እዚ ንዘመናት ክቕየር ኣይክእልኒ ዋላ እውን ብሓይሊ ክቕየር ዝኽእል ተትኾን 1952 ኢትዮጵያ ንኤርትራ ብሓይሊ ምስ ጎበጠታ 30 ዓመት ኩናት እዩ ወሊዱ እምበር ኢትዮጵያውያን ወላ ሓንቲ ብሰላም ክነብሩ ኣይከኣሉ ሕጂ እውን ተመሳሳሊ ስለዚ እቲ ብሃገራዊ ውዕላት ፀኒዑ ዘሎ ዶባት ናይ ዘን ክልተ ሃገራት ክቕየር ኣይክእልን እዩ ዳስ ዋይ ናብዚ ተሓሳስባ እዩ ኣብይ ኣሕመድ ይኹን እቲ መንግስቲ ክምለስ ዘሎ ንድሕሪት ተመሊሱ ንሕና ንውሽጥና እምበር ንደገ ዘጠምት የብልና ስለዚ ክንዓቢ ንኽእል ኢና ክንግስግስ ንኽእል ኢና ኢሎም ክሓስቡ ክእሎም ካልእ ዝተዛረቦ እንታይ እዩ ኣምባሳደር ሬድዋን ማለት እዩ ወደብ ብሰላም ክንረክብ እንተኮይና ንሕና ስለዝደለና ወይ ከዓኒ ናይ ትውልድ ሕቶ ይብፅሓና እዩ ስለዝበልና ዘይኮንና ናይ ኤርትራውያን ውሳኔ እዩ ድሕር ዳ ኤርትራውያን ነቲ ዘለዎም ፀጋ ምሳና ሓቢሮም ክጥቀሙሉ ድሌት ሃልይዎም ምሳና ሓቢሮም ክዓቢሉ ተሊ ፀገም የለን ክንጥቀመሉ ሓቢርና ክንዓቢ ንኽእል ኢና ግን እቲ ውሳነ ናትና ዘይኮነ ናቶም እዩ ስለዚ ንስኻትኩም ኣክንዲ ብዛዕባ ወደብ ትዛረቡስ ብዛዕባ ዝገጢምና ዘሎ ብድሆ ብዛዕባ ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ ድኽነት ንዑ ብኸመይ ንስዕሮ ኢልኩም ብዛዕባ ክትሓስቡ እዩ ዝግባኣኩም ካብኡ ተረፈ ግን ብዛዕባ ዘይናትና ወደብ ምጥማት ማለት ናብ ኩናት እዩ ዝወስድ እዩ ዘሎ ሓቂ ይኸኣኒ እቲ ካልእ ዝዓበየ ነጥቢ ዝቐመጦ እንድሕር ሃልዩ ኮይኑ እዚ እውን ሕጂ ይኹን ፅባሕ ፋክት ዝኾነ እንታይ እዩ ኢትዮጵያ ወደብ ዓሰብ ስለዝነበራ ክልተ ወደብ ዓሰብ ኣብ ዝነበረላ ኣብ ግዜ ደርጊ
ቁጠባ ኣዝዩ አንቆልቂሉ ናብ ምንታይ ናብ ውድቀት ያ ትኸይድ ነይራ ኢሉ ሙሉእ ንኽትዓኒ ብቁጠባዊ ደረጃ ማለት እዩ ምክንያቱ ደርግ እንታይ ዝገብር ነይሩ ምስ ኤርትራ ወይ ከዓ ምስ ህዝባዊ ግንባር ይዋጋእ ነይሩ በቲ ከዓ ወያነ ዋግእዎ ነይሮም ስለዚ ዓሰብ ባፅዕ ሒዙ ዝኾነ ይኹን ቁጠባዊ ዕብየት ኣይነበረን ኣብ ኩናት እዩ ነይሩ بدحري جن سلام مسمسة وأنا بإثيوبيا سلطان مسحازة أبي أتراخاني سرعة إسياس سلطان مسحازو إثيوبيا ولا كودب أنت زي هاللوم أنت زي نورم ينقول تفزخونا مع بالهم جميرة مغنياتو سلام نيرو سلازي أتميستر ناي عبيت ودب زي كونا سلامي حنت هاجر كتعب النحر ده هوينا سلام كل واخل الله خطر راج أخذ كل الله استابليت كل الله مغنياتو أوفرت مزيم كوفرون ده حدا هوينهم ساتو وحسنا زلوا هاجر كون خلالو سلام زلوا هاجر كون خلالو أمنا يكوينا الزوبا وفرت جبرايت خلنيها نقدر تجبرايت خلنيها هتهنس عيت خلنيها مغنياتو كوينات أبي جمير أبي كم زودو سلدي تفلت داس وايم إثيوبيا وين أبتي سلام زنبورم جينك أودب زينبورم جيزة كابتي سلام زينبورم ودب زينبورم بعد فتاة زعبي ولا بساعات زند حدا أينا إثيوبيا ولا يبلا جين بخنديا بفتنا تعب زلا سلازي ناتي زي بلوم موهاني بحيل اندحرام تيمون مليسون ندحريت دخلنات نخوينات خوز زوم زخل سلام انتهي من أول تمثلو نعاي بوزح قرد أن أيكلني يجي سبنا الناس زخونا رديت كل وخيلي قال أبي حمد زي بوليتيكا هالكي تقوم زلو أبي حمد أبكل تشيع إسران شدشان من رجعة سلا قريب وزلو خدمة من رجعة متاو زخوني يخون نجار ناي كوينات هاو بمقبر ناي هوتوت جيزي أواج مواج نتمرج أخذ حلال فوق زلزلالو قالون أبي أحمد اتناتي ورش هزبلو ليجاس زبلو بحر خونا لو يصير حسب زبلو زلو بقى ورش خونا نيلو زقابرو زلو إزلازي نزي أقليل كهر يبلون زبل سوينا له ماجي جين زيركا عمود داتا ندحردا إزي بوليسي زي أبايتا خطرقورو فتينو نيتيبياويان نيتراويان ترايزي كوانا نغرنا أفريقيا نعالم حدا جنيا يخو مناتو كوينات ندحردا إثيوبياويان عساب أفدقا بحري يدلين إلهم ندحردا أب كوينات أتيوم زود كوينات أيكونا نخون نمتاي خا زود كوينات زي كخون unless أبي أحمد حيلو غيرو باصع عسب إيترا أسمرا ملتات تقواصاصيرو نعوز موسلو منغسي نخومو نخجبر زخولو عامل له ديالن قالو حتى ولو انكم غيرو نقول لي سلام كل خيل الزبلبنات يبلين سلازي بقى بزخونه يكون منقدي اذا عينت بوليسنا ابي احمد بجكا عنوت برست زخونه يكون ربح يقول له يسياس of course يربح بذا غداي زي حدا سبرايز ربح بذا ابي احمد بوليسي يسياس يربح نمدا يسياس زربح اندحريلناها بقى سلطاننا يسياس بخويناتن ورخويناتن سلازعقب نتهزبي جهو كحزولو دخل منقد إذ سلازخونه نهزب انتا يزولو أمس يومخا وريرومخا خطفوخا ام عسب دلي مالون الأولاونتنا حجهم يمزولو لهم السو يوم دانكيرا زهرن دولو سرعتي سياس عبز من الواش كاسمرولو زدالي عبز درجة زودقون هزبي يترا اتبي يترا زولو سرعتي أبي يترا زولو سرعت يترا كم هاجر زدخمت هاجر سلازقبرا يترى بوتهدرا عامي زي دخمت هاجر سلازخونت منسي زي بالله هاجر سلازخونت قطبا عام زي بالله هاجر سلازخونت إثيوبياويان إذا عينت حلم نخحلمو من قد خفيت اللومين بعلوم ينوليهم اتزبزح 8 ميتاويت نحنا نابي يترى نكون وفر سي سرح لنا اي سياسي معناته من سياسي ويجو وطبعا نايت هاجر عنيو وتهدرا حيل يبولون زخون يكون نجر يبولون سياسي سلازي تنكي ناي إيترا ناي لولاونت سقعت تنكي ناي إيترا ناي هلاو سقعت لعل زهون يكون لعل أبي أحمد لعل إثيوبياوين يسياسيو حجب زي حدا خنصرو زدل مالتيو ناي زخول لشجر تحتاتي يسياسيو أبز زهون يكون ديلوجن كلنا يقولون كم إيتراوين جين تي نيكست مصخاني أبي أحمد زختولو زلو بوليس خاني دحري إسياس نهزبتات إيترا إثيوبيان زي تقم مهانون كفلت الله نزون كلاتنا تطعو كبلو دمصنا هنا سمع يقبعنا معنات أموداتو كم هزبي نحنا أين هنطفق
أموداتو هم هاجر وين ده يكون هلون خينا بس خيد دول خناتات أمونغو إسياسن أبي أحمد مالتي سلازي ناتي ريتو منجس أبي أحمد نابتي ببرنسبل بمتكل زامنو لزنبور أبجيز إيه ودق ناوخم اللص نافت التحساسباتي نوش أم كتموت أكن دندق نوش أم كتموت معناته ندحر نوش أم تميتهم بس خلوا ذلوا من قد ندحر أخيدهم نتي ناي كله ناي تبعان هو ناي أتراوين بحفش أنا يكرن أفريقيا من شروه هو يندلوا سرعتي سياس أم لاي ندحر أنا تحقاقي زمنا نحنا نسومن حبيرنا زين عابير له مهنيات يلا ودب نحنا ويكار أي بحري قليلنا هنسيت يكوننا ناي أتراوين نحنا نروح حال إثيوبيا مسيو ما هو ندحر ودب ندحر جيرهم ريفاينر ندحر جيرهم بيز ندحر جيرهم زتفعل عليه نتفتات ندحر جيرهم طرينا هنروح حال زقبنا يترف إثيوبيا سي ولا خالوت هاجرات نخيل ندب جيبوتي أب جيبوتي العل 10 تزخون هاجرات هلو سلازي أبي أتراون إثيوبيا حاول خالوت هاجرات مسيان نحنا أطبعوا بحينا نركب وسي زقل سنة سلازي إثيوبيا وعن بيز زخون يهون سكفتها حادروم يقولون نازل إحنا أشيركم قبرهم كنكير علنا يسيا زي بالله هاجر نعاهم النعنا نزهون أي بحر اللوا يسيا زي بالله هاجر نعاهم النعنا نزهون ودب اللوا سلازي اتعي خون زلوا نصهم يخون نحنا يخون نتبع تراز اللوا الكامل آخر ملايو إذن نحب أجرنا إذا حجي إثيوبيا وان عنقر زلوا زلوا نحنا ونقرفوا عنقر نقول زلنا هو اللي يكلني عسب إثيوبيا تريد تقيمهم له خمسين ريال بادي يخترف تها قبرلنا مو نتا إخ قبرلنا خمية ترانسي خمسين له خبادم كنقرفه أبركم ودي غنائنا إثيوبيا وان نتوادب كتقومون حتى مهنيات ربحنا سلزخون نس جبوتي إنا خنوا رادر جبوتي نحن 1 بليون لاتم نحن 500 مليون دولار كنبو نحن حدا نت 500 بليون لاتم 1 بليون دولار غيرنا هنبو زتفعل عليه انسنتيفز غيرنا أب ودب عسب مسيوم نخوفرو أو ودب عسب من قد ودب عسب كله مراحبه من خاطو إذا إنا هنجبه because that's our benefit روحنا إتراوين سلزخون لذي بز عينة التحاسب إثيوبيا كهودو أب متصوريا ناي إساس يأتوا سلزلو خفت متصوريا وصيهم حجون أزيرهم كحاسبو إذا مقبار ناس انتهي ربحا خنركب عند حرقة خوم إلهم رقص أنيا نحن إثيوبياوانين حبيرنا بسلام نعابيلو بسلام نورو لجيزي روحو أيكونن كاو حليف كاجن إذا حيزم موزلو بوليسين عند حرقة أبو ويكان نزل وزلو أباي تاخذ يقولوا فتينهم جن حزبات إثيوبيان أب كودة زي كل كينات نورا كينات كاتو هوليوم مودة زي بقولوا كينات في التاريخ أزي عناوي دماوي هلكيت زلو كيناتون خفتر خول دعي خيلي مالي سلازي نازي بزقبا حزبات إثيوبيا خردوه بزقبا منجس أبي أحمد كردوه نازي ترديهم كاني corrective action ويكاني اتي زولو زلو بوليسي داغما قمت مقبر نابتنا يكرم حجي نابتو قنع زخونا بوليسي نابتي يهادق نزحالفة 3 عامات كوتور زنحي بوليسي ناوكم اللسو I think كلاتنا إيتران إثيوبيان كما تحساسب كون عوين سمعني نلوم معالتي نابي زي أمباسادر ريدوان حسين قاعدها بتوم لعلو السلطان ناي يهادق زنبر حجيها ناي أبي حمد زلو زي قبورو تقراجاوي مرقصي ويكاني اب غدي عسب زلو رئيسو حيزي مسيكم صنيحه اب قصاله بحال تحسن راهينا كتاب شعر سناي كلن خلاتنا ثانك ما في جديد وترو مسحات انها لا تقال سبب مسرح رجعنا حمد من دارو ابعد يجب الحارة والتسلل لها حارة ما أعلى